يا ولادي هذه ضياعة كبيرة، الجفاف من جهة وانتوما من جهة، وعلى بالكم الماء يجي نهار بيومين. صاحبي على بالك بان الماء ما ينقطعش هنا H24، حسب راك في راس العين. خمم في الناس اللي راهم يحوسوا على قطرة ما لله. خمم فيهم وانت. الشي مبروك ولد الحاج مبارك. سي مبروك محامي منتجين طماطيش في ولاية أدرار. ايه كاع سمعتوهم بهاد السوق الحر وليتو بوقطوات تاع الخضرة. يوا موحهم جخ روحو. جيت تسخن من ادرار. بالله ماشي هاد الجماعة نجربك نخسرك. يا وبعقلك. البصرة يهدر معاك. مالا انت هو معلم. على بالي بالمشكل. على حسب التحاليل اللي عندنا طوماطيش نتاع ادرار ولا نتاع النابه ما تصلح لا للبيتزا ولا التشكشوكه ولا الشفنج هاك. هذا التحاليل داروهم في الخارج. عجا ما بقاش يجي تحاليل نتاع الطوماطيش في الخارج. سي مبروك، لا عندك اقتراح افضل تفضل. وحنا نشلحوها ونملحوها ونبشوها. خصنا غير الباجيج نديرو طاجين. ايوا من المشكل الطوماطيش اش يجي؟ ولينا في صباحيات نتكلموا على الغلقات والسيجار سقيت تعطينا هنا في la recette نتاع الباجيج، ولا عند القضية هاجي راه فيها. واه فيها راس الحانوت، فيها الكمون. راس الحانوت الكمون. ايوا الجماعة محروقة تحت الشمس والسخانه، نتوما لهنا تنعموا. ايوا خليني في الشغل نتي. اصاحبي شوف ما صاحبي. تعرف واش يجيك مليح؟ جاني مدير زيزان نشرب كاس اتاي بالشيبه وقعد راسي بعجه. سبحان الله سبحان الله، ما عرفناش كاع اليوم على صبحنا هذا النهار. ها يجيبك المكتب الاجرار وندير راسك في الفقاره. يا مبروك دز معاهم. قوبان تقول ماك تحملت على جربان ولا انا كان تحت تايوان افساد الكومبري هاتجيك الهيطه. وخالي الديوانه كالونا فتحتو هاد المرة تخلصوا la taxe. يا وعلاوه يدفع la taxe، وقداش هاد la taxe اللي راك تتكلم عليها؟ سي علاوه انا قلت ليش على السومه تاع la taxe، نخاف عليش تطلعليش الحلوة. يا واسيني يا والديزني اقبل تشامبرا ومشيت نني. والحشا تاني دركا نتليفوني ونتصل بسيبو مهني وغدا ان شاء الله كلشي يكون مريقلي. نتصلوا كدور الرجل ولد محمد عبد القادر ورب المكلا يضرب الطابله عليهم تحت الكتمه يبقى يدور. عندك الكتاب السي الواسيني. ماشي انت اللي صبناك في سوق السوقر تخون في البقرة تاع بلقرنا باغي تفانيني. يا الحاج المخفي راك عما من قلبك وراك راجل تقندل. هذا انتوما راكم دايرين الحيحايه هالسنافير، كل شي من تحتك ولد بوقريد، هل من تفاق ابو حنوك؟ وعقلوا فيها يا ولاد زغدان ما راكم دايرين، surtout انت هذاك المطلمس هالعمى يا جهنم، راينكم راهم في ليكون يقروا في الف باء تاء. صاحبي يقرا يقرا بكري. اطر انت ولد برجوازي تاكل على رزق بوك عندكي. لبسه لبسة قايد وتصدام قهواجي قبل تواقي الناس قول لهم تزوجك. مساء الخير عليكم. الرباح والخير. من هي هذه؟ واحد اللي كنت بتخطيط نادي بوسنيني وراها تخدم femme de ménage. هذه femme de ménage بالله ما عدت نفهم حتى شيء. سبحان الله تحسبها الشابة الزهرة اللي تغني.